عندك une société اللي كتبيع un produit ou bien un service. اليوم غادي نبارطاجي معاك une stratégie exclusive، اذا طبقتيها من غدا غادي تقدر تزيد العدد ديال les ventes والعدد ديال la clientèle ديالك بشكل كبير بزاف. هاد الطريقة طبقناها على بزاف ديال les secteurs، اللي منهم des centres de formation، des agences، des magasins، des promoteurs، اي business كان soit B2B ولا B2C. la stratégie هي sales funnel، خدمنا بها منذ 2019، ميتريزيناها مزيان وجا الوقت فين نبارطاجيوها معاك. شنو هو ال sales funnel؟ ببساطه، sales funnel هو l'installation d'un commercial sur internet. طريقه ال sales funnel كتبدا ب la création d'une landing page. هاد الصفحة اللي كنانستاليوها في le site web ديالك كتشمل جميع المعلومات المتعلقة بال produit ديالك ولا le service ديالك، وكذلك جميع الاسئلة اللي ممكن تجي على البال ديال le client ديالك. هاد ال landing page كتشمل مجموعة من المعلومات، بحال شنو هو المنتوج ديالك ولا الخدمة ديالك، علاش خاصو يتعامل مع la société ديالك وماشي مع les concurrents ديالك، les offres اللي كتقدمها la société ديالك، les références ديالك، اشنو كيقولوا les clients de la société ديالكم، والاسعار المناسبة ديالكم. exactement بحال الا صيفطتي un commercial يقنعونيش، الشيء اللي كيخلي le client يقتنع بواحد النسبة ديال 80%. وهذا الشيء كيعاونك باش تفلتري بزاف ديال la clientèle اللي ممكن يصيفطوا لك des messages واتساب ولا يعيطوا لك des appels ويسولوك بزاف ديال les questions اللي في الاخير ما يشريوش. غادي يكون عارف toutes les informations nécessaires في ديك la page de destination، باش ملي يعمر ال formulaire يكون filtré، ciblé et qualifié، واللي الحل ديالو بطبيعة الحال كاين à travers le service ولا le produit اللي كتبيعو la société ديالك. الشيء اللي كيخلي le lead ديالنا يتحول من cold lead ل hot lead، يعني ولا محمس بعد ما شاف داك الفيديو انه يدخل landing page، يقرا جميع les informations ويعمر ال formulaire ويتسناك غير امتى تواصل معاه، حيت قصتي واحد المشكل من المشاكل اللي كيعاني منه وبينتي ليه انك عندك الحل واقتنع ولا un client intéressé. من موراها كندوزو لاخر مرحلة اللي هي ال service commercial، فين les commerciaux ديالكم كيتواصلوا مع les leads، les clients اللي عمروا ال formulaire، وكيلقاوهم عارفين جميع المعلومات، كيزيدوا يقنعوهم شوية وكيكلوزيو المبيعه. الا بغيتي حتى انت تتعامل معنا وتكون ما بين مئات الشركات اللي وضعوا الثقة ديالهم فينا à travers la stratégie ديال ال sales funnel، واللي الحمد لله سمعنا من عندهم بحال هذا الكلام. ما شاء الله عليك، الله يعطيك الصحة على هذيك الخدمة النقية ديالك. Je remercie beaucoup l'équipe de Arjdal qui sont vraiment très professionnels اللي عاونوني بزاف au niveau de marketing digital. J'ai eu de la chance de travailler avec Mohamed. Ce que je peux vous dire, c'est que c'est un vrai potentiel. Il a beaucoup d'idées, la communication elle est très très bonne. وقف معايا بزاف وعاوني بزاف وعطاني اكثر من الوقت ديالو. ما عليك الا تواصلوا معنا باش نديروا معاك un meet ونبداو الخدمة ديالنا.